شهدنا خبر عودة محمد أوسو للدراما السورية. قديش هذا الخبر اليوم بيعني لك كان، وخاصة أنه ببداياتكم انطلقتوا سوا لو هيك بأدوار صغيرة؟ أكيد بيعني لي، وأنا جدا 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 سعيد، يعني كل هدول الجدنات عن جد، وجدا فرحني الخبر، يعني فرحني كثير إنه محمد رجع يشتغل بسوريا، لأنه فعلا العالم ناطرينه وأنا ناطره وكلياتنا ناطرينه، لأنه محمد خفيف ظل وظريف، ومحمد بالنسبة إلي أنا هو صاحب فضل، ومو غير إنه صديق وأخ، ويعني أنا بعرفه عن طريق عائلته وهو بيعرف عائلتي، لكن محمد هو فعلا حدا موهوب جدا، وهو صاحب فضل بخطي ب line ي أنا، هو صاحب فضل صراحة. على تواصل؟ على تواصل، وإن شاء الله بجوز كون موجود، ما بعرف لسه. هي بدي أسألك، رح تكون متواجد يعني بالعمل؟ على إن شاء الله على الأغلب، لسه مو مبين تماما والله. أعطينا scoop حسن. والله ما في scoop، لسه مو مبين لأنه النص لسه عم ينكتب يعني، فما بعرف ولا هو، بس يعني في حكي.